اقول لكم نكتة، ريال مدريد. بوم. وين الودية بالموضوع؟ سولف لي، وين الودية بالموضوع؟ انتم مو تقولون نلعب ودية؟ احنا المباراة ودية، وين الودية بالموضوع؟ فينيسيوس، مودريتش، كورتوا، من هو اندريك، اردا جولير، منو بعد؟ غارسيا، ميليتاو، روديجير، منو بعد؟ منو بعد؟ فاسكيز، سيبايوس. وين الودية بالموضوع؟ وين الودية بالموضوع؟ يعني تخيل دقائق الأخيرة، الدقيقة الأخيرة بالمباراة، منو صعد؟ تدرون ما صعد؟ منو صعد؟ كورتوا. كورتوا صعد يريد يسجل هدف التعادل، يقولون المباراة ودي لبالة نهائي، ولكم انتم غير حاسبينها نهائي دوري الأبطال هاي المباراة. والله العظيم حالها حال نهائي دوري الابطال بالنسبة لجماهير ريال مدريد وبالنسبة للاعبين ريال مدريد وحتى نفس نادي ريال مدريد. ولكم كورتوا صعد على الكله، كورتوا صعد على الكله اخر دقائق. وين الودية بالموضوع؟ لا تخبلوني، انتم تضحكون على ارواحكم من تقولون وديه، والله العظيم تضحكون على انفسكم من تقولون مباراة وديه. يعني كل هاي التشكيلة اللي منزليها، كل هاي التشكيلة اللاعبه بالمباراة، وتقولوا لي مباراة وديه؟ انتم بربكم تحجون؟ صدق تحجون؟ وين الودية بالموضوع؟ وين الودية بالموضوع؟ يا اخي اسكت اسكت، انطمر انطمر، خسارة، اسكت، لا تظل تقول لي مباراة وديه. قلت لكم انا قبل المباراة، وهاي وصلوها لكل جماهير المدريديه، لا تجون ورا المباراة وتقولون لنا مباراة وديه. تمام؟ لا مو تمام. كورتوا صاعد يلعب كله تقول له مباراة ودية؟ خايب قوم مشيني. اول مرة يفرح، غير طاحيلكم دق، مدمغيكم 24 ساعة، مع احترامات الجماهير ريال مدريد، هذا الحكي ويا ريال مدريد ترى، ويا لاعبين ريال مدريد، مو الجماهير ريال مدريد، جماهير ريال مدريد احطكم على راسي، بس هذا الحكي موجه الى لاعبين ريال مدريد.